دراسات المرأة. يرجع ظهور دراسات المرأة كمجال دراسي وبحثي إلى أواخر الستينيات في الولايات المتحدة، ومنتصف إلى أواخر السبعينيات في المملكة المتحدة، ثم انتشر بعد ذلك عبر أوروبا وأستراليا وآسيا والشرق الأوسط، ويعد من أسرع التخصصات نمواً وانتشاراً. وعلقت على ذلك إحدى الباحثات بقولها أنه أصبح نوعاً من الظاهرة التعليمية العالمية. قامت دراسات المرأة في أساسها على فكرة ركزت على كيفية استثناء الأفكار والمعرفة المرتبطة بالنساء، وبمعنى آخر فإنه قد حمل فكرة تؤكد على أن النساء جديرات بالدراسة. وأوضحت مقولة أخرى هذه الفكرة فأشارت إلى أن دراسات المرأة قد كيفت نفسها مع إنتاج المعرفة التي من شأنها المساهمة في حياة النساء، وهذا يعني أن مجال دراسات المرأة يؤدي تأثيراً أوسع من كونه تخصصاً علمياً. وقد واجه مجال دراسات المرأة في بدايته تحديات، منها ما يتعلق بطبيعته المتعددة التخصصات التي تتطلب جدارة علمية ومهارة بحثية وقدرة على استيعاب النظريات والمناهج العلمية المتجددة. ولذلك اعتمد في البداية على طاقات وجهود فردية منفصلة لباحثين مهتمين، وتدريجياً اتضحت هوية هذا المجال، وأصبح معنياً بالنظرة الناقدة التحليلية لمكانة المرأة، مما دفع العديد من الباحثين لدراسة دور المرأة، خاصة في مجال العلوم الإنسانية والاجتماعية ومجال الفنون والأدب واللغة. ثم انتقلت العناية بدور المرأة لدراسة وضعها الحالي والمستقبلي، وذلك بدراسة مشاركتها في الحياة العامة والتحديات التي تواجهها. ومع الوقت تطور هذا المجال نتيجة متطلبات التنمية وضرورة دراسة انعكاسها على المرأة ومدى استفادتها منها، ثم انتقل لدراسة مستوى أعمق يعنى بتمكينها وإدماج احتياجاتها وتطلعاتها ضمن الخطط التنموية. وأشارت إحدى الدراسات إلى أن تشجيع مجال دراسات المرأة وإثرائه بالدراسات والبحوث نتج عنه نتائج إيجابية كثيرة، ومنها تغيير الصورة الذهنية المجتمعية عن المرأة من خلال تراكم المعرفة، وبالتالي القدرة على التشخيص والفهم الأعمق لمشاكلها وأدوارها ومصالحها في المجتمع. كما نتج عنه زيادة ثقة النساء في أنفسهن وتحفيزهن على القيام بالأدوار المختلفة المطلوبة منهن، فضلاً عن الدور الذي تؤديه الدراسات الجادة في دعم صناع القرار وتزويدهم بمعلومات دقيقة مبنية على البحث العلمي، وهو عامل ساعد العديد من الدول في تصميم برامج ومؤشرات تعكس احتياجات المرأة في مجتمعها وتطور وضعها. يرتبط مجال دراسات المرأة بمفاهيم أساسية عديدة، فهو وإن كان يتبع أصولاً منهجية قائمة على البحث العلمي، إلا أن القضايا والأولويات التي يدرسها تختلف من بلد إلى آخر ومن زمن إلى آخر، واختلاف القضايا يعود إلى الخصوصية التي تتمايز بها المجتمعات، واختلاف العوامل الثقافية والبيئية، وتباين أولويات التنمية الاجتماعية والاقتصادية فيها. وهذه الاختلافات هي التي تعطي أبعاداً متنوعة لدراسات المرأة حسب المنطقة والظروف والمؤثرات التي تأتي في سياقها، وهي عوامل تجعل من دراسات المرأة ميداناً حيوياً للبحث المتجدد. ومن حرص حكومتنا الرشيدة في دعم المرأة وتمكينها في جميع المجالات، أنشئت جامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن لتكون أكبر جامعة على مستوى العالم للبنات، وللتطلع نحو ريادة علمية في مجال البحوث الاجتماعية ودراسات المرأة محلياً وإقليمياً. أنشئ مركز الأبحاث الواعدة للبحوث الاجتماعية ودراسات المرأة في جامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن كخطوة رائدة في مجال العناية بالبحث العلمي، والتأكيد على الدور المنتظر من الجامعة في دعم الدراسات المرتبطة بالمجتمع وقضاياه واهتماماته، وخاصة ما يتعلق بالمرأة السعودية، عاكساً مدى الوعي الذي وصلت له المرأة السعودية والفكر الذي يسهم في نهضة المجتمع.